أهلا بكم مشاهدينا. العلاقة السياسية والاجتماعية بين العرب والكرد شديدة التشابك، أما مسألة الأدب الكردي في الفضاء الثقافي العربي العام فتشابكها شديد الخصوصية، بالنظر إلى أن كثيرا من هذا الأدب لا يكتب باللغة الكردية بل بالعربية، فأي التباسات في هذا الحال وأي إضاءات عليه حاضرة وغائبة؟ وما معنى كتابة الخصوصية الكردية باللغة العربية؟ وكيف أضاف الأدب الكردي للثقافة العربية وتفاعل معها؟ وهل يمكن الحديث عن علاقة جديدة استجدت بعد الربيع العربي؟ لمناقشة هذه الأسئلة وغيرها في حلقة اليوم من متون وهوامش، يسعدني أن أرحب بضيوف حلقة الليلة دكتورة نانسي إبراهيم، أستاذة الأدب والنقد الحديث في جامعة السويس، شرفتنا من مصر. أهلا بك دكتورة. والأستاذ الكاتب الروائي والشاعر هوشينك أوسي انضم إلينا من بلجيكا. أهلا بك أستاذ. أهلا وسهلا. وأيضا الأستاذ سراج عثمان، الناشر من دار الزمان للطباعة والنشر، قدم إلينا من ألمانيا. أهلا بك. أهلا بك. ضيوفي الكرام ومشاهدينا الأعزاء، نتابع بداية هذا التقرير الافتتاحي عن استعارة الأدب الكردي للغة العربية وإبداعه فيها، ونبدأ من بعده الحوار. لم أنتقي إلا عشق تراب كردستان وعشق عيون أمي، سطران من واحدة من بين مئات القصائد في نحو 40 مجموعة شعرية لرائد الشعر الكردي الحديث، كما يطلقون على الشاعر شيركو بيكاس الذي دفن في مدينته السليمانية في كردستان العراق بعد وفاته في السويد في عام 2013. قالوا إنه الذي فجر المكبوت اللغوي الكردي، وهو الذي لم يكتب نصوصه بغير الكردية، وهو الذي أخذ قضية شتات شعبه الذي يعد نحو 40 مليونا في العراق وسوريا وتركيا وإيران وجمهوريات سوفيتية سابقة إلى المستوى الإنساني. لم يعرف القارئ العربي إلا القليل من شعره الكثير في ترجمات معدودة تناثرت وتباعدت، عكس الروائي والشاعر سليم بركات المولود بإحدى قرى القامشل بسوريا، الذي تعرف قراء عرب كثيرون من رواياته التي تقترب من 30 ومجموعاته الشعرية على آلام الكرد ومجتمعهم وثقافتهم وفولكلورهم، فهو لم يكتب بغير اللغة العربية، سيما وأن لغتهم حوربت في سوريا ومورس إقصاء ثقافي لتعبيرات شعبهم وأدابه. ولكن الكاتب الكردي استطاع أن يبث في نتاجه بالعربية انتماءه إلى شعب له ثقافته وصوره وآماله وأشواقه، وهذا ما حضر في أعمال لروائيين والقصاصين جان دوست ومها حسن وهيثم حسين ووجيه عبد الرحمن وإبراهيم اليوسف وغيرهم. على أن تاريخ الثقافة العربية الإسلامية يزودنا بحضور كبير لأعلام أكراد فيها، فإذا كان صلاح الدين الأيوبي قائدا كرديا شهيرا، فإن أمير الشعراء العرب أحمد شوقي من أصول كردية، وهناك من القدامى الموسيقي زرياب والصوفي الفارسي السهروردي الذي آثر اللغة العربية على الفارسية في كتابته معظم أشعاره وإشراقاته الفلسفية التي أخذته إلى الحكم عليه بالقتل. الأدب الكردي في الفضاء العربي هو موضوع حلقة الليلة في استوديو متون وهوامش. ولنبدأ من قضية اللغة. أستاذ هوشينك، قضية اللغة قضية مركزية. هناك العديد ومعظم الكتاب والروائيين والشعراء والأدباء الأكراد من آثروا الكتابة باللغة العربية وليس باللغة الكردية. لماذا برأيك؟ في تقديري الميل
الأدبي الكردي نحو اللغة العربية ضمن مستويات تاريخية. المستوى الأول كان يعني في يمكن أن نحيل الشعراء المتصوفة الكرد الأوائل، الملاي جزيري، أحمد خاني، فقيه تيران، تعاملوا مع اللغة العربية كتطعيم للغة الكردية. تعاملهم مع اللغة العربية كان تعامل ذو خلفية دينية إسلامية. فيما بعد تطور هذا التعامل إلى تعامل سياسي مفروض، يعني الوجود بعد التقسيم الجغرافي والبشري اللي تعرض له أكراد مثل كل شعوب الشرق الأوسط. الأكراد الموجودين في العراق وفي سوريا فرض عليهم التعلم باللغة العربية كنوع من التعريب، من سياسات التعريب والصهر القومية أو استهداف الهوية الكردية في اللغة، لأنه اللغة هي ركن رئيس من أركان الهوية القومية للشعب الكردي سواء في العراق أو في سوريا. تم استهداف هذه اللغة عبر منع اللغة الكردية وفرض اللغة العربية كلغة تعليم ودراسة وما إلى ذلك. فتلقف الأكراد هذا الموضوع ويعني خضعوا للكتابة باللغة العربية تحت يعني الإجبار والإكراه. لكن فيما بعد تطور الموضوع إلى نوع من الهوس يعني وحب اللغة العربية، حب لنفس تعامل الشعراء المتصوفة الأوائل اللي طعموا قصائد بأبيات كاملة من الشعر العربي كتبوه هم. وكما شاهدنا في التقرير من اختاروا أن يكتبوا باللغة العربية. أستاذ سراج، ما رأيك بما قيل وما تفضل به الأستاذ هوشينك وتحدث عن عملية تهميش للغة الكردية بحيث أن أصحابها بالأساس لم يتعلموها في المدارس ومن ثم اختاروا الكتابة باللغة العربية رغم الإقصاء والتهميش الذي طبعا تعرضوا له عربيا؟ نعم، الأكراد لأنهم منعوا من التعلم بلغتهم، وبالتالي أي كردي كل كردي هو بالتأكيد لم يتعلم لغته في المدارس والجامعات، وبالتالي القدرة على الكتابة والإبداع بلغة شفهية تبقى صعبة. وهو تعلم باللغة العربية وفي ظل تعليم باللغة العربية وكل المراحل، فكان طبيعي، أمر طبيعي أنه الكردي يكتب أيضا باللغة العربية لأنه فرضت عليه، لأنه في طبعا هذا أجى بسياسة ممنهجة وسياسة عنصرية شوفينية نظر لها كبار منظري القومية العربية العنصريين، يعني شخص مثل الساطع الحصري مثلا يقول أنه كل إنسان يعيش في العالم العربي هو حكما عربي. نعم. أكان يعي ذلك أم لم يعي؟ أكان يريد ذلك أم لا يريد؟ نعم، لنبقى في الفضاء الثقافي. وطبعا دكتورة نانسي، أنت مطلعة ومتابعة للأدب الكردي، كيف تقيمين وجوده في الفضاء العربي؟ هو تعقيبا على جزئية الكتابة باللغة العربية فلدينا 4 أسباب واضحة. لجأ الكاتب الكردي للكتابة باللغة العربية لأسباب منها السياسي طبعا والاجتماعي، يعني الإقصاء أو هذا الإقصاء المتعمد أحيانا للغة بقصد طمس الهوية، بالرغم أن المطالع لحركة الأدب الكردي يرى أن له أصول نحن تربينا عليها دون أن نعلم
أن هؤلاء العلماء أكراد في الأساس. السهروردي، الآمدي، ابن الأثير، وهناك أحمد شوقي، وهناك الكثير، إلى جانب الشخصيات القيادية يعني صلاح الدين الأيوبي. نعم، هناك يعني في مقولة غاية في الحزن يعني عندما قرأتها، لو لم ينتصر صلاح الدين الأيوبي لقيل عنه كرديا. فهنا يعني المقولة محزنة في الغالب. طبعا عندنا الأسباب، هذه الأسباب السياسية أو الأسباب الاجتماعية التي جعلت الكرد يتعلمون اللغة داخل أماكن مغلقة أو داخل أماكن لأنها غير مسموح بتداولها في الأماكن المفتوحة، وأيضا أسباب دينية، لأن اللغة الأساسية أو أغلب الأكراد أو من بدايات من دخلوا الإسلام هم الأكراد، وهم يتحدثون بلغة أو يقتربون من لغة القرآن الكريم. رابع حاجة جماليات اللغة العربية، لأنها لو لم تكن تعبر عنهم لما لجأوا إليها في التعبير عن قضاياهم التي يريدون أن ينوهون عنها. فهنا هل اللغة العربية قادرة على التعبير عن ما يريدون؟ هناك اتهام مثلا يوجه للكثير من المبدعين، لماذا يعني أنت تتبنى القضية وأنت تكتب بلغة غير اللغة الكردية؟ هو لم يجد أمامه غير هذه الوسيلة. نعم. يعني إذن يعني هنا أمام عدة نقاط حول كتابة الأدباء والشعراء والأكراد في معظمهم باللغة العربية. أولا، أو واحد من الأسباب الهامة هي جمالية اللغة العربية وغناها وثراها أمام ربما تراجع استخدام أو تعليم اللغة الكردية. هل تعتقد أيضا أستاذ هوشنك أنه تحقيقا لانتشار أكبر باعتبار مخاطبة الجماهير العربية وإيصال ما يريده الكردي باللغة العربية؟ هذا أحد الجوانب. يعني مسألة الكرد لأنه صاروا بشكل أو بآخر، خاصة غير الموجودين في سوريا أو في العراق، الموجودين في لبنان، الموجودين في مصر، أو الموجودين في أماكن يعني بعيدة عن منطقة كردستان، تبنوا مبدأ الكتابة باللغة العربية على أساس أنه يعني ينبغي أن يكون هنالك وسيلة للتعبير عن الهموم، عن الألم، عن الهاجس الكردي، الألم الكردي. وبالتالي فرض اللغة العربية كان في البداية وسيلة قهر وصهر وطمس، لكن حولها الكاتب والمبدع الكردي إلى وسيلة التعبير عن الرأي، عن حقيقة المشكل الكردي، حقيقة العلاقة التاريخية والحضارية بين الكرد والعرب. هذا من جهة. يعني مسألة الشيوع مهم، لكن بالتوازي مع ذلك جماليات اللغة العربية، زخم اللغة، المستوى الإبداعي والأدبي اللي بهذه اللغة. الأكراد أيضا أبدعوا في اللغة التركية، الأكراد أبدعوا في اللغة الفارسية. ما مارسه نظام البعث على الأكراد في سوريا والعراق مارسه النظام الأتاتوركي على الأكراد في تركيا. كذلك تعرض الأكراد في إيران إلى لكن الأكراد ساهموا بشكل أو بآخر إبداعيا ضمن ثقافات هذه البلدان. نعم. ويأتي دورهم هنا يعني في جزئية الأدب الكردي، الإبداع الكردي ضمن الفضاء. نعم بالطبع. فهذا لا ينفي وجود كتابات باللغة الكردية، وهذا يحيلنا بالضرورة إلى بحث مسألة الترجمة أستاذ سراج، وأنت مطلع على هذا الموضوع. ممكن بس تعقيب صغير. تفضل. مسألة جمالية اللغة ومسألة إنه يعني قيمة اللغة العربية وقوتها، لو أن المثقف الكردي، لو أن الكاتب الكردي تعلم بلغته وامتلك ناصية لغته ثم كتب باللغة العربية لأنها تمتلك مقومات أكثر وجمالية أكثر وفيها يعني بلاغة أكثر، يعني حين ذاك
يعني يمكننا القول أن الكاتب الكردي اختار العربية لأنه لم يكن لقوتها. لديه خيار، لكنه أيضاً لم يكن له خيار. نعم، لم كان يكن أمامه، لأنه هو له هذه اللغة التي تعلمها. نعم، أجبر على ولم يكن تعليمها. يمتلك غيرها. يعني أنا أتذكر يعني قبل عقدين أو ثلاثة كان معظم الأكراد لا يجيدون الكتابة باللغة الكردية أصلا، يعني كانت لغة شفهية، وبالتالي فهو كان محكوم بأنه إذا بده يكتب، إذا بده يعبر عن رأيه بواقعه، بحياته، بواقعه الاجتماعي السياسي الثقافي الفكري، إذا لديه رغبة بالإبداع فهو لم يكن يملك غير أنه الكتابة باللغة العربية. كمان موضوع التراث الثقافي الكردي، أحمد خاني أو ملاي جزيري، حتى المستشرقين لما يتناولوا هذه الفترة يتناولوها من باب التماذج الثقافي بالمناسبة، أنه كان هناك تماذج ثقافي فكري بين الشعوب اللي كانت منضوية تحت لواء الدولة العثمانية، وبالتالي كان الملاي الجزيري وأحمد خاني كان يختار اللغة اللي هو يستطيع أن يبدع فيها ويعبر فيها بشكل أفضل. نعم. دكتورة نانسي، هل توافقين أنه الكردي أجبر على الكتابة؟ هو ربما لم يختار الكتابة بالعربية إلا لأنه لم يكن لديه خيارات أخرى كواحد من الأسباب الهامة. هو التاريخ طبعا يؤكد على في المراحل التالية أنه أجبر طبعا، لأن يعني هذا واقع لا يمكننا أن ننكره، ولكن الكتابات القديمة كانت باختيار علمائها، ونحن تربينا عليها ووصلنا الكثير منها عن طريق اللغة العربية. وهنا نحن لا نتحدث عن أي لغة هي التي استقطبت أو عن ما اللغة التي فضلت، لأن يعني في حالة الإجبار لا يوجد تفضيل، ولكن دعينا نضع اللغة الكردية في إطار اللغة بصفة عامة. يعني تحدث هاوجن عالم اللغة عن ما يسمى بعلم اللغة البيئي أو علم بيئة اللغة، وكذلك العالم اللسانيات الأشهر هاليداي وضع عدة مقاييس لقياس مدى تأثير لغة من اللغات أو هيمنتها على هذا في إطار الصراع الذي يتم ما بين اللغات أو صراع الهويات. وعلينا أن نفرق بين صراع اللغات وصراع الثقافات أو الهويات. فاللغة هي الوعاء الذي يضع فيه المبدع لغته، وهي تختلف عن الثقافة التي يبثها من خلال هذه الكتابة. نعم، إذا لابد من التفريق بين صراع اللغات وصراع الهويات. نستكمل معكم ضيوفي الكرام هذا النقاش ومشاهدينا الأعزاء بعد فاصل قصير، ابقوا معنا. أهلا بكم مشاهدينا. كيف للأدب الكردي أن يستقبله العرب بوصفه كرديا لا أدب أقلية وهامشا من خارج المتن الثقافي العربي؟ نتابع هذا التقرير عن مقاربة واقع حال الثقافتين وخاصة في الأدب. هناك في مشفى بمدينة كوباني بتسميتها الكردية أو عين العرب بتسميتها العربية في محافظة حلب بسوريا يلتقي الحبيبان الزوجان الفلسطيني جمال والكردية بيمان، وذلك في مخيم رواية الفلسطيني جهاد أبو حشيش بيمان درب الليمون، التي تبدأ وقائعها بحرب 1967 ويتعرف بطلاها على بعضهما في معسكر تدريب فلسطيني في لبنان. أما في رواية الكردي العراقي ريزكار كريم فتاة من بغداد، فإن الحب يقع في السليمانية بين شاب كردي وفتاة عربية بغدادية،
قتل والدها في الحرب العراقية الإيرانية. ولكن التشابك في علاقات الكرد والعرب لم يكن كله حبا وغراما، بل لا تزال شكوك ومخاوف ومساحات من قلة الثقة تغلفه. وكان جهدا أكاديميا نادرا من نوعه المؤتمر الذي نظمه المركز العربي للأبحاث ودراسة السياسات بالدوحة عام 2017 عن المصالح والمخاوف والمشتركات في العلاقة بين العرب والكرد، وصدرت 13 دراسة منه في كتاب. وإلى حد يحتاج تعيينه درسا وتدقيقا، فإن النزعتين القوميتين العربية والكردية تصادمتا في غير محطة سياسية، وانعكس ذلك ثقافيا كمحاولات جرت لتنقية المعجم الكردي من الكلمات العربية من تصاعد الحديث عن الحلم بكردستان الكبرى التي تقتطع أجزاء من العراق وسوريا وإيران وتركيا. ونادرة من الجانب العربي وقائع مثيلة لإعلان رئيس الوزراء العراقي في عام 1966 عبد الرحمن البزاز إن الكرد لا يريدون الانفصال عن العراق، غير إن لهم وجودهم القومي المتميز، ومن حقهم أن يعتزوا بقوميتهم ويحافظوا على ذاتيتهم ولغتهم وتراثهم. ولكن الشاعر الفلسطيني محمود درويش كتب لاحقا في قصيدة له: ليس للكردي إلا الريح تسكنه ويسكنها، وأين للريح أن تستقر فيستقر ساكنها. قصيدتي ليس للكردي إلا الريح. وكيف للأدب الكردي أن يستقبله العرب بوصفه كرديا لا أدب أقلية وهامشا يقيم خارج المتن الثقافي العربي. إذن الثقافة الكردية والعربية تاريخ مشترك من الائتلاف والاختلاف. أستاذ هوشينك، يعني ارتبط الكثير من المثقفون الأكراد بالقضايا العربية، ومنهم تحديدا من ارتبط بالقضية الفلسطينية كذلك. لا ينسى انتساب سليم بركات إلى المؤسسة الثقافية الفلسطينية زمنا طويلا، صداقته أيضا بمحمود درويش. كتب أخيرا رواية عن أجواء حرب حزيران عام 67 بحضور شخصية يهودية سورية في سوريا. هل ترى دلالات وراء هذا الأمر؟ قبل الخوض في الإجابة على هذا السؤال، فيما يتعلق بأي تفصيل صغير يتعلق ب يعني مدى اندماج اللغة العربية في اللغة الكردية. هذا كان في زمن السلطنة العثمانية، كان الأكراد دويلات وإمارات شبه مستقلة، كان في هامش من الحرية. وقت ذاك أبدع الأكراد ملاحم شعرية، ملحمة العشق الكردية مموزين. هذه الملحمة فيها مفردات عربية، والتي ترجمها البوطي طبعا، الشيخ البوطي نعم، وفيها مفردات عربية. والقصائد المتصوفة الأكراد فيها مش بس في مقاطع شعرية بالعربية، إذا حذفتي المفردات والمقاطع الشعرية العربية من المتن الكردي بيصير خلل، بيصير انهيار، وكأنه شيء في نقص رغم يعني لذلك في هنالك نوع من الأغاصرة التاريخية الوشيجة ما بين اللغة الكردية. وقت ذاك كانت اللغة الكردية هي الحاضنة للمفردات وللتعبيرات العربية. هذا من جهة. بالعودة إلى مسألة الارتباط عربيا، ارتباط الأكراد، المثقفون الأكراد بالقضايا العربية وتحديدا بالقضية الفلسطينية، يعني أين هي فلسطين في الأدب الكردي؟ القضية الفلسطينية موجودة، ربما على نطاق ليس بواسع، مثل ما القضية الكردية ليست على نطاق واسع في الأدب العربي. يعني محمود درويش أهدى قصيدة واحدة للأكراد ونفتخر بها ونتباهى بها. جهد أبو حشيش كتب رواية واحدة يعني تناولت الوضع الكردي. ربما أدباء مصريين أيضا
رضوى الأسود أيضا كتبت رواية عن الأكراد والأرمن. هذه القلة في التناول الشأن والألم الكردي عربيا في الأدب العربي يوازيه بنسبة يعني في الأدب الكردي، لكن القضية الفلسطينية موجودة. يعني مثلا أنا صدر لي 5 روايات، 4 روايات دائما القضية الفلسطينية موجودة في رواياتي. في الرواية هناك الأولى تقاطع في والثانية المظلومية يعني. كيف؟ هناك تقاطع في المظلومية، الأكراد ظلموا بكل تأكيد. وأيضا الفلسطينيين يتعرضون لظلم هذا من تاريخي. جانب، لكن أنا لست وحدي. يعني هنالك أدباء وأديبات أكراد أيضا يعني تعاملوا وتضامنوا مع القضايا العربية، القضية السورية والقضية الفلسطينية. الأكراد دفعوا دما في مقابل القضية الفلسطينية، فما بالك يعني بالشعر والأدب والجانب الثقافي. نعم دكتورة نانسي، بأي عين يستقبل القراء العرب الأدب الكردي؟ يعني عندما نتحدث عن شعب له خصوصيته، له ثقافته، هويته، كيف ترين المتلقين على الجانب الآخر في اللغة العربية؟ طبعا بما اني لست كرديه وخارج يعني هذه الجلسه من الناحيه الفعليه، يعني انا اتابع من بعد، يعني لم اعش هذه القضيه بكافه تفاصيلها وهذا هو المطلوب، خلال لكنك متخصصة يعني نقديا طبعا في هذا الا من المجال. خلال الاعمال الابداعيه. يعني كيف عبر الكردي عن تلك القضايا من خلال الشعر ومن خلال القصه ومن خلال الروايه. وعندنا شعراء أكراد يكتبون باللغة العربية. يعني للأسف نحن كمتلقين من خارج المنظومة الكردية حين نقرأ يا إما باللغة العربية أو الأدب المترجم. وهنا يأتي طبعا أدوار أخرى وأدوار مؤسسات أخرى. عملية الترجمة مهمة جدا، عملية التوعية الإعلامية مهمة جدا. يعني عندنا عدة شروط أو عدة أسئلة وضعها هاوجن عالم اللغة الأشهر، وضع فيها دور الإعلام، وضع فيها دور السياسات، وضع فيها دور مساندة المنظمات سواء كانت حكومية أو غير حكومية، مدى تأثير هذه اللغة في غيرها، ما تصنيفها ما بين اللغات المختلفة. كل هذه الأشكال يجب أن توضع في الاعتبار عند الاقتراب من لغة أخرى، أو خاصة لو كانت هذه اللغة عليها بعض المحظورات التي نسمع عنها أيضا من بعد. لكن حين نقترب نجد الهموم الإنسانية تشتبك في كثير من الأحيان. وحضرتك يعني أشرتي إلى العلاقة ما بين الأدب الفلسطيني مثلا والأدب الكردي، طبعا مع اختلاف اللغة، ولكن هذا النوع من فرض الهيمنة أو فرض السيطرة من جانب على آخر، أو ما يشتركون فيه من آلام نتيجة الشتات، نتيجة الاغتراب الذاتي والاغتراب الفعلي أيضا. والموضوع أكبر من البيئة الجغرافية. الموضوع يحتمل عدة بيئات اجتماعية وبيئات سياسية وبيئات إعلامية. كل هذه الأجواء يجب أن تتضافر لمساندة نعم، وهذا أو لتقديم حتى على الأقل. يعني نحن تربينا، يعني أنا فوجئت يعني حين عرفت أن أغلب الكتب التي درسناها أو الكثير من الكتب التي درسناها وأعجبنا بها واستخدمناها في مراجعنا وضمن بحوثنا كانت لكتاب أكراد لا يذكر أنهم من الأكراد، لكن الكتابات توجد باللغة العربية. الثقافة الكردية للعلماء الأكراد، المثقفون الأكراد، وللغة تحديدا. وأشرت إلى نقطة هامة متعلقة بالترجمة. الترجمة كنافذة على هذا الأدب الكردي، الثقافة الكردية. الترجمة أستاذ سراج، وأنت حضرتك ناشر وتعمل في هذا المجال، كيف ترى عملية الترجمة سواء من اللغة الكردية إلى العربية أو العكس تحديدا؟ سأعود إلى نقطة صغيرة أثارها الأستاذ هشام حول رواية ماموزين لأحمد خاني. يقول الباحث الهولندي مارتن ليزنبرغ
يقول دراسة التراث الأدبي والفكري للشعوب هي مسألة مهمة جدا وذو أهمية كبيرة، خاصة ما نشهده من صراعات إثنية ودينية على مستوى المنطقة. يستشهد بماموزين، يقول ماموزين فيها مفردات عربية وفيها مفردات فارسية إلى جانب المفردات الكردية. يقول لو فهمنا بما فيه الكفاية، لو فهمنا هذا التنوع الثقافي وهذا التلاقح الثقافي لساعدنا بمراجعة الحساسيات الإثنية والقومية والصراعات التي تشهدها المنطقة وفهمها أكثر. يعني لدينا تراث ضخم يعني ومهم جدا، لكن في موضوع الترجمة. نعم، بسوريا تعرفي الوضع الثقافي الكردي بسوريا ما زال يعني لم يشهد تطور كبير، يعني يعني محاولات فردية وبإمكانيات قليلة وضعيفة، ليست هناك مؤسسات مهمة. يعني الآن بدأت تنشأ بعض المؤسسات الثقافية وبدأت بعملية نشر وترجمة، لكن في كردستان العراق مثلا هناك مؤسسات مهمة جدا، مثلا مؤسسة سردم قامت بعمل كبير جدا، ترجمة عشرات الأعمال ومن لغات مختلفة، وبالحقيقة أبدعت بعملية الترجمة. إذن هناك محاولات جادة في هذا الموضوع، موضوع الترجمة. نعم، وهي ضرورية جدا اليوم. يعني بالنسبة للغة الكردية من دون عملية ترجمة حقيقية، من دون عملية ترجمة يعني مستمرة ومستدامة، لا يمكن اليوم اللغة الكردية أن تتطور في غياب جامعات وكليات وتعليم بكل المراحل. يعني نعم، كجزء هام من الهوية وتطور هذه الهوية. أستاذ هشنك، أنت ممن كتبت باللغتين العربية والكردية، ونالت روايتك وطأة اليقين، محنة السؤال وشهوة الخيال جائزة كتارا في العام 2017. كيف كانت هذه التجربة الكتابة بهذه اللغة، باللغة العربية والكردية، وكيف تقيم فعلا العلاقة بين اللغتين في الكتابة تحديدا كروائي وشاعر؟ أنا دخلت في سجال مع كاتب عربي طالب الأكراد بالتوقف عن الكتابة باللغة العربية ويعني في موقف يعني يميل إلى العنصرية فرديت عليه أنا في مقال، وأنا مع هذا الرأي، وهذا يعني في الواقع العملي كمان أحققه. اللغة العربية هي لغتي الأم الثانية. مفهوم اللغة الأم بالنسبة لي ليس فقط اللغة اللي نأخذها من أفواه أمهاتنا، إنما من المدارس أيضا. اللغة التي يعني تحفز خيالي، تحفز لدي، يعني تؤجج مشاعري، فهي لغتي الأم يعني، أو إلى هذا المستوى. أنا بالنسبة لي ليست كائن ثنائي اللغة، كائن ثنائي اللغة باللغة الكردية واللغة يعني ما عندي التفاضل. عندما تستدعي الحالة كتابة قصيدة باللغة الكردية فأكتبها باللغة الكردية وكأنني أجهل اللغة العربية تماما، وعندما أكتب باللغة العربية أيضا بنفس هذا المستوى. هنالك الجانب الروائي، فأنا بدأت الرواية باللغة العربية، وهذا أيضا هو كلام آخر. لكن فيما يتعلق باللغتين بالنسبة لي، وأعتقد لست الوحيد، هنالك يعني كثر من الأكراد يكتبون باللغتين، جان دوست، نزار آغري، يعني الأسماء التي وردت في التقرير ليس هم يعني هم نماذج يعني. إنما الكرد اللي بيكتبوا باللغتين أو باللغة العربية وحدها كثر، يعني يتجاوزون ما ذكرناهم. بالمحصلة بالنسبة لي يعني اللغة العربية واللغة الكردية في جسدي الأدبي مثل الشريان والوريد، والعملية الكتابية هي الدم اللي يدور في الشريان والأوردة لكي تستمر عملية جميل الكتابة. هذا التعبير، جميل هذا التعبير، وكأنه منصف للغتين. دكتورة نانسي، فيما يتعلق بالدراسات النقدية،
عن الأعمال الثقافية الأدبية الكردية، هل تعتقدي أنها كافية؟ أنها استطاعت أن تظهر جمالية هذا الأدب وما يقدم؟ لا طبعا، يعني غير كافية إطلاقا. وكيف تعاملت معه؟ كيف وللأسف قدمت يعني هذا الأدب؟ أغلب الجامعات سواء في مصر أو في الوطن العربي هناك أقسام مثلا لدراسة اللغات الشرقية أو لدراسة الكثير من اللغات الأخرى، يعني الفارسية أو العبرية أو التركية. بالرغم يعني من أن اللغة الكردية أثرت، أو الكتاب الأكراد يعني مثلا بصفة خاصة أثرت، يعني حتى أنا يعني لست واثقة من أني لو عملت بحثا عن اللغة الكردية أنه سيقبل أو لا، أو سيجد اهتماما من الباحثين أو لا، أو سيفتح الباب أو لا. يعني أنت لا تثقين أصلا في هذا. يعني هناك تقصير طبعا من الجهات العلمية ومن قبلها الإعلامية وأيضا الترجمات. يعني احنا كلنا تأثرنا في البيئات العربية وكدارسين للغة العربية بمقولات جلال الدين الرومي، بمقولات الشيرازي أو شمس الدين التبريزي. وكلها كانت مترجمة وهم لم يكتبوا باللغة العربية قط. يعني وجميعنا نتعامل مع هذه المقولات ونتفاعل معها، وبين الشباب وبين عن طريق الترجمة، يعني عن طريق هذه الترجمات هم يكتبون بلغتهم، وهذا ظلم. ولكن انتقلت إلينا عن طريق الدراسات وعن طريق التعمق في دراسة اللغات الأخرى، وهي في يعني جزء من منظومة اللغات بصفة عامة يجب أن يوضع على هذا الخط. يعني يتحدث كوبر متى تشكل أو متى يشكل اللغة أو تشكل اللغة خطر، متى نستطيع أن نتعامل معها كخطر، حينما لا يستطيع أو يشعر الساكن في المكان أنه لا يستطيع التواصل مع غيره، أنه يوضع في مكان خاص به. يعني كان أستاذ سراج يعني يتحدث إلي اليوم عن الجدات والأجداد الذين لا يملكون أصلا تعلم اللغة. يعني هم لا يملكون أن يتحدثوا إلا باللغة الكردية، يعني هم يعني أجبروا ودرسوها في المدارس. فماذا يفعل الذي عاش فترة أو حقبة طويلة من عمره في لغته؟ نعم، لا شك كل الظروف السياسية والتاريخية والاجتماعية التي فرضت على الأكراد. عفوا، سنذهب لفاصل قصير ضيوفي الأعزاء ومشاهدينا الكرام، ومن ثم نستكمل النقاش. ابقوا معنا. أهلا مشاهدينا، طبعا عودة إلى ضيوفنا. أستاذ سراج، كان لديك تعقيب حول مسألة الترجمة. كنا نتحدث عن الترجمة من اللغة الكردية إلى العربية، ترجمة الأدب الكردي وبالعكس طبعا. نعم، اليوم بنشوف في حركة ترجمة من للكتاب الكرد اللي كتبوا باللغة العربية، في حركة ترجمة لأعمالهم إلى اللغة الكردية. حلو. وطبعا هذا يؤكد أنه الكاتب الكردي، وهذا يحيي من جديد اللغة طبعا لا، وهذا يؤكد أيضا أن الكاتب الكردي لم يلجأ إلى العربية بمحض إرادته وباختياره، لأنه لم يتعلم بلغته أصلا ولم يكن يتقن الكتابة بها أصلا يعني، وبالتالي فهو لجأ إلى اللغة العربية ليعبر عن داخله، عن رأيه، عن موقفه. ثم هناك شيء آخر أيضا بقضية الترجمة. طبعا اللغة الكردية تعاني مشكلات، ونحن لا يمكننا إخفاء ذلك. يعني لديها مشكلات قديمة، وأيضا لديها مشاكل مع التطور اللي حدث بالعالم بكل المستويات. في حركة ترجمة من اللهجة السورانية إلى اللهجة البادينية،
لأن اللغة الكردية هي ليست لغة ستاندرد مثل اللغة العربية، يعني هي لغة واحدة يكتب بها ويقرأ بها. والأكراد السوريين لديهم لهجتهم، والكرد الأكراد بالعراق أيضا لديهم لهجتين، دهوك تكتب بلهجة والسليمانية تكتب بلهجة. والآن نشهد حركة ترجمة من اللهجة السورانية لهجة أهل السليمانية إلى اللهجة الكردية. نعم، إذا هناك بالأساس تنوع في اللهجات. على كل حال لدينا عينة من المتابعين والمطلعين على الأدب الكردي والمشتغلين فيه، رصدنا رأي هذه العينة، نود مشاركتها اليوم مع ضيوفنا ومعكم مشاهدينا، نستمع إليها ونتابع من بعدها الجزء الثالث والأخير من متون وهوامش. الآن فيما يتعلق بدراسة الأدب الكردي من قبل المثقف العربي ناقدا، ثمة دارسون عرب اهتموا بالأدب الكردي، فنجد عبد الله إبراهيم قدم عن سليم بركات في جزئية السيرة في كتابه أو في موسوعته موسوعة السرد العربي. وقد علمنا من خلال سليم بركات عن الإنسان الكردي ومعاناة الإنسان الكردي وهمومه، كما علمنا عن التاريخ المضطرب الذي مر به هذا الإنسان. العلاقتين الثقافة العربية والكردية هما مكملين لبعض حقيقة، يعني بعيدا عن الضم والإلحاق. عندما نريد أن نلحق الثقافة الكردية بالثقافة العربية، ليس أنك مثقف تلحق ثقافة بثقافة أخرى، يجب أن تكون في تنوع، وحصلت على نصيب الثقافة متكافئة حقيقة، الاثنين يكملوا بعض. فقدان الشفافية والتعتيم على التاريخ المشترك وغياب الحوار بين الثقافتين أدى إلى انقسام اللغة الكردية، وضيع فرصة عظيمة لظهور التاريخ الأدبي الكردي. وطبعا السبب يعود إلى الاضطهاد السياسي الذي يعاني منه الأكراد. للكرد دور مهم في الثقافة العربية من خلال الرموز التي أسهمت في ذلك، نذكر منها سيبويه مؤسس علم النحو، والخرساني مؤسس الدولة العباسية، وسامي البارودي وغيرهم الكثير. وللعرب أيضا دور في الحفاظ على الهوية الكردية، حيث أن أول صحيفة كردية في التاريخ صدرت في القاهرة، وأول إذاعة كردية بثت أيضا من القاهرة. يعني بدنا نرجع نفس العملية، يعني الحياة بشكل عام، الحياة الاجتماعية والسياسية والثقافية بشكل عام في سوريا تختلف ما قبل 2011 ثورة سوريا وما بعد 2011. قبل 2011 كانت للأسف العلاقة كانت علاقة يعني الثقافتين، علاقة السائد وعلاقة يعني بإمكانك أنه علاقة الأقلية. دراسة تلك النظريات ودراسة تلك الأفكار، حيث تناول بعض الأدباء العرب هذه الروايات محللين لها ومفسرين لها مثل ما مطورين لها، وتشارك كثير من أدباء الكرد مع شعراء وأدباء عرب متميزين في خلق جو تناغمي إنساني أدبي أسمى وأجمل بكثير مما يكون منفردا. استمعنا لآراء هذه العينة. أستاذ هشنك، ما رأيك بما قيل من انطباعات، وتحديدا فيما يتعلق بالثورة السورية؟ ما رأيك بمن يقول أن هناك مرحلتين، مرحلة ما قبل الثورة السورية وما بعدها فيما يتعلق بالأدب الكردي؟ أنا أميل إلى يعني الاختلاف الذي حصل. يعني نعم، الثقافة الكردية عانت ما عانته خلال عقود، يعني من المصادرة، من التهميش، من السهر، من القمع، من مجرد كتابة قصيدة في سوريا كان الكاتب يلاحق عليها وربما يزج في السجن. يعني مسألة النشر باللغة الكردية حتى الآن ما زالت ممنوعة. هنالك تهميش في مراكز الترجمة. يعني الآراء التي يعني وردت في التقرير إيجابية وأرحب بها، وأنا أحلم دعيني يعني أن أحلم أن أجد كتابا عربا
يتقنون اللغة الكردية ويترجمونها إلى اللغة العربية. ليس الكاتب الكردي، يعني جان دوست كتب باللغة الكردية وترجم رواياته للغة العربية، حليم يوسف كتب باللغة الكردية وترجم أعماله اللغة العربية. أنا أحلم مثلما هنالك كتاب عرب يترجمون عن الروسية والإنجليزية والفرنسية أن يترجموا إلى اللغة من اللغة التي تعيش بين ظهرانيهم يعني. وهذا في حقيقة الأمر يقودنا لسؤال مهم نطرحه على الدكتورة نانسي فيما يتعلق بتدريس اللغة الكردية. في الجامعات العربية هناك أقسام لتدريس لغات مختلفة، الألمانية، الفارسية، الصينية، لكن لماذا لا يوجد تدريس لا يوجد أقسام لتدريس الكردية؟ في البداية يعني أود أن أضيف كجزء أيضا من جغرافيا وثقافيا في يعني المنطقة. أنا عايزة أضيف تفضل. اسما آخر على هذا التقرير السابق، لأن في حوار دار بيني وبين روائية مصرية أستاذة هالة البدري، وهي كتبت رواية عن أحداث في العراق، وهي كانت صحفية ومسؤولة عن تغطية روزا اليوسف، مجلة روزا اليوسف، للأكراد الذين حصلوا على العفو بعد الحبس وبعد كده، ويعني ورجعوا من إيران على العراق. وكان يعني فوجئت ان هي ليها مقال كان اسمه ناومي تيكورد، يعني وهي كانت تكتب في جريدة كردية وتكتب عن وروايتها تدور في العراق وأبطالها من الأكراد أو من كمان انتماءات مختلفة. فيعني حين نفكر في أن نقترب أو أن نقترب فنحن نقترب. يعني حين نبدأ في يعني لو وضعنا الأدب الكردي في إطاره دراسيا، يعني القصص والروايات وهي كثيرة جدا. إذن يعني هل يمكن القول حقيقة أن هناك تقصير حقيقي في هذا الموضوع، سواء من قبل المثقفين، من قبل الكتاب، بأن يتوجهوا للثقافة الكردية أو معرفة اللغة الكردية، أو حتى المؤسسات الأكاديمية تحديدا أو مراكز الترجمة وغيرها؟ أنا من رأيي أن التقصير رقم واحد للإعلام، والإعلام أيضا، للتغطيات الإعلامية والترجمات. يعني أنا أقترب من أي لغة وأنا لا أعرف من هو كاتبها أو ما هي الجماليات التي تحيط بها. يعني لازم أو من المفترض أن نقترب إعلاميا، ونقترب عن طريق الترجمات وعن طريق سفراء الأكراد أنفسهم للبلدان المختلفة، والتعريف بأدبهم وإلقاء الضوء على هذه اللغة أو هذا الشعب. لنقترب. يعني هذه خطوة تالية، الدراسة خطوة تالية لسيطرة أو للوصول إلى جماليات هذا النوع من الأدب. نعم أستاذ سراج، هل تعتقد أن التقصير من قبل الجانبين، من الجانبين هو في حقيقة الأمر من الأكراد أيضا ومن العرب في الجانب الآخر، وإن كان هناك يعني توصيات كيف يمكن أن يتم تعزيز هذا الحضور، حضور الأدب الكردي في الفضاء العربي بشكل عام، وليس فقط ثقافيا وأدبيا وإنما إعلاميا وأكاديميا؟ يعني أنا بشوف أنه التقصير الأساسي هو من الجانب العربي، لأنه الأكراد تاريخيا انخرطوا في الثقافة العربية وكتبوا وأبدعوا في مجالات كثيرة منها، ولهم أسماء ورموز كبيرة يعني وحضور كبير. لكن يبدو أنه السياسة هي التي تلعب دور كبير في هذا الأمر. يعني يبدو القضية الكردية تشتتها بين بلدان عديدة، دولتين عربيتين وأيضا تركيا من جهة وإيران من جهة، والحكومات في الدول الأربعة تحارب ليس فقط اللغة الكردية والثقافة الكردية، وأرادت لهما الزوال، يعني القضاء عليهما يعني تماما يعني. وبالتالي هي تقف بالضد من أي محاولة
لأنه هو بالثقافة الكردية أو بالأدب الكردي أو باللغة الكردية أو حتى الاقتراب من الشأن الكردي. نعم. تفضل سريعا. وبالتالي طبعا يعني لماذا يكون في كل جامعة من الدول العربية مثلا على صعيد المثال كانت مصر أو لبنان أو الأردن أو حتى هنا بدول الخليج، يعني في أقسام وفي كليات تدرس مختلف لغات الشرقية باستثناء اللغة الكردية. لا بس ممكن كمان بدي أجيب مثل بس يعني كيف أنه يتم تجاهل الدور الكردي وعدم التطرق إليه، يعني إغفال. الدكتور عبد الله عبد الدايم هو مفكر عربي، مفكر قومي عربي، وهو كان درس بفرنسا وصار رئيس قسم التربية بجامعة دمشق واحتل مناصب وزارية عديدة. يتناول الحضارة العربية، يقول هذه الحضارة تحتوي ثقافات عديدة، العربية والفارسية والصينية والماليزية، ولا يجيب سيرة الكردية. ماليزية، تصوري، هل هذا يعقل؟ طيب أي جامعة يمكن أن تتجرأ وتفتح قسم للغة الكردية يعني؟ وهل سيقبل النظام في سوريا أو النظام التركي الذي طلب من جمال عبد الناصر سنة 56 إغلاق الإذاعة الكردية اللي كانت تبث نصف ساعة فقط من مصر؟ نعم. أستاذ هشام، ما رأيك بما تفضل به الأستاذ سراج؟ وأيضا يعني في سياق ما تحدث عنه والإشارة إلى محاولات الانفصال سياسيا، هل كان هناك حالة انفصالية ثقافية أيضا أو رغبة انفصالية في الانفصال ثقافيا في الأدب الكردي؟ في تقديري لا، يعني ليس بذلك المستوى المبالغ والمتداول فيه في الإعلام العربي والحديث عن رغم أنه ما مورس على الأكراد من قمع وإبادة فيزيائية، استخدام الكيماوي وإبادة ثقافية وإنكار للوجود وللهوية، ويعني لو تعرض هذا الحال اللي تعرض له الأكراد الشعب الفلسطيني لكان الأكراد حاليا أبيدوا من على وجه الأرض. لكن ومع ذلك كل هذه السياسات هل خلقت ردة فعل عكسية تجاه الثقافة العربية من الأكراد؟ لا. بدليل عشرات الكتاب اللي بيكتبوا باللغة العربية ويبدعون ويقدمون أدبا كرديا مكتوبا باللغة العربية. شوفي، في الشرق الأوسط نهران عظيمان يصبان في الثقافة العربية. نهر في سوريا يمثله الكتاب والكاتبات الكرد اللي بيكتبوا وبينتجوا وبيعطوا خيال مختلف عن الخيال العربي، أفكار مختلفة، آلام مختلفة، تتقاطع في حيثيات وتختلف في حيثيات. هذا الغنى، هذا النهر الإبداعي الثقافي الأدبي يمثله كتاب وكاتبات أكراد سوريين. كذلك هنالك نهر في العراق. يفترض بالعالم العربي، بالمنظمة العربية للثقافة التابعة للجامعة العربية، المركز القومي للترجمة في مصر، حتى يعني في أي مكان يفترض أن يحتضنوا هذه الثقافة المكتوبة باللغة العربية على أضعف الإيمان. إذا ما في معاهد، ما في كليات تخرج كوادر تجيد اللغة الكردية، من أين ستأتي عملية الترجمة وحركة الترجمة من اللغة الكردية إلى يجب أن يكون هناك إرادة وتوجه. سريعا من فضلك. سريعا. في 2019 كنا في رام الله، وكنا في ضيافة فخامة الرئيس محمود عباس. حكى نصف ساعة كلام مع الكتاب والمثقفين. 20 دقيقة من تلك النصف ساعة كانت عن العلاقة بين الأكراد والعرب، العلاقة بين الأكراد والفلسطينيين. أنا أطمح في يوم من الأيام أزور جامعة بيرزيت أو إحدى الجامعات الفلسطينية وأجد قسم اللغة أو الأدب الكردي في فلسطين. هذه وفي كل العواصم العربية، مش بس في فلسطين، هي كجزئية لكي يقترن القول بالفعل. نعم، نأمل ذلك. ويعني فلسطين لا شك يعني تفتح أبوابها دائما، وكل يعني بتصوري الدول العربية لابد أن يكون هناك توجه من أجل يعني دعم هذا الأدب الكردي في الفضاء العربي. شكرا
لوجودكم معنا ضيوفنا الكرام في هذه الحلقة. انتهى وقتنا لليلة. نشكر الدكتورة نانسي إبراهيم أستاذة الأدب والنقد الحديث في جامعة السويس. شكرا جزيلا لك على مشاركتك معنا. وطبعا الشكر للأستاذ الكاتب الروائي والشاعر هوشينك أوسي، شكرا لوقتك. شكرا لك. والشكر موصول للأستاذ سراج عثمان الناشر من دار الزمان للطباعة والنشر. شكرا لكم جميعا. وشكرا لك يا إله. شكرا لكم والمعدين طبعا. بلا شك مشاهدينا، شكرا لكم على المتابعة. نلقاكم الأسبوع القادم وحلقة جديدة وموضوع جديد من متون وهوامش. دمتم بخير، إلى اللقاء.